زخات مطرية قوية ومتقطعة، هذا هو حال مدينة الدار البيضاء اليوم. ضعف البنية التحتية بدا واضحا على شوارع المدينة، صعوبة في التنقل وانسداد في المجاري، كلها إذن عناوين بارزة لفيلم يتكرر كل سنة. أما ساكنة الشقق الأرضية بأحياء مختلفة فلسان حالهم يقول بالمعاناة لا أقل ولا أكثر. اليوم أنا رديت الغدا كنقي الخضرة، تجي الماء هجم عليا، كنعيط على مرت ولدي، كنقول لها عتقي خديجة، درنا الكراتة درنا الماء غلبنا ودخل، خسروا لنا الحوايج، خسروا لنا المدار، خسروا لنا الماريوات اللي بهم الحوايج، الأوراق. وحتى لا يرتفع منسوب المياه بهذه الوتيرة تحتاج المدينة وبنيتها التحتية إلى صيانة دورية كقاعدة أساسية. كيجيو كيطلو كيقول لك لا غادي نصيفطوا واحد ليكيب اخرى، كيجيو ليكيب اخرى كيقول لك لا مولين الطرامو يديروا هذا المشكل، لا كيجيو الاخرين كيقول لك حنا بقينا حنا اللي مضرورين. دابا ملي كما تجي الشتا كاع ديال هاد الدروبه كاملين كتوقف كتبلوكا تما ما كتمشيش، دونك تيرجع الروتور لهاد الدار السفليه. مثال الحي أيضا هذا المنزل الذي تعرض للغرق مرتين على الأقل خلال مدة زمنية قصيرة. الأمر هذا لم تتسبب فيه الأمطار فقط بل ضعف البنية التحتية أيضا.